نبداو بالمرتبة العاشرة. المرتبة العاشرة عندنا هند صبري، ممثلة تونسية مثلت برشا في مصر. في المرتبة التاسعة معنا عزة سليماني، ممثلة تونسية مثلت في برشا مسلسلات تونسية ونجحت في الأدوار متاعها. في المرتبة الثامنة معنا فاطمة برتقيس، نجحت برشا في الأدوار اللي مثلتها الكل، وهي صراحة مزيانة وتستاهل تكون معنا في المرتبة هذه. في المرتبة السابعة معنا درصاف مملوك، واحدة من أجمل الممثلات التونسيات اللي مروا على الشاشة التونسية. في المرتبة السادسة معنا ريما رياحي، واحدة من أجمل الممثلات التونسيات في فترة التسعينات، كبرت تو ما زالت كانت من أجملهم. المهم نتعداو للي بعدها. في المرتبة الخامسة معنا سارة التونسي، ممثلة مزيانة برشا شفناها في مسلسل فلوش. نتعداو للي بعدها. في المرتبة الرابعة معنا أميرة الدرويش، ممثلة مزيانة برشا صراحة وتستاهل تكون معنا في المرتبة هذه. معنا ومعكم في المرتبة الثالثة فريال قراش، واحدة من أجمل الممثلات التونسيات في الفترة التسعينات والفية، برجولية من الممثل خسرتها التلفزة التونسية المعاق. المهم المرتبة الثانية درة زروق، واحدة من أجمل وأروع الممثلات التونسيات لحد اللحظة هذه، مازال تزيد في جمالها ما شاء الله عليها. المهم وصلنا للمرتبة الأولى، خليكم انتم تكتبوها في الكومنتاريات خاطر أنا ما نجمش نقول.